اعلى اعلى شوي، عليها شوي يا زلمه. ايوه هي. شو هي اللي صرعتونا فيها يا ولو؟ عم نعمل بقعة. يا خيي بقعة اشو؟ بقعة صوت. يعني صار عندنا بقعة صوت؟ ايوه والله للكيف يا بو. مسلسل بقعة صوت، الحلقة بعنوان عودة أبو الجديل الجزء الثاني. مرحبا. اهلين. بيعوا العجة بيعوا. اعطيني قلول. لك اشو قصة هالقلول؟ يا خيي مين اعطيك هالقلول؟ ولك ما بتعرف انه على عطلة الربيع بتنتعش صناعة القلول؟ ايوه خذوا لك هذا قل كويس وعيون بتقله بيوضي، وهذا الاحمر بتسميه حموري. في حظي لتكسر كل القلول هوديك العجال. بدي فنفوني، اعطيني فنفوني. هات فنفوني خو. لا هذا كبير، اعطيني فنفوني صغيري. والله يا عيني ما في فنفونات صغار، ما بغير هود. ولك اعطيه حالك، مالك شايف حالك مقدر الفنفوني؟ ايه سوا الحكي. ليش ما بعطيه هيك؟ بتمضيها تطقش على الحيطان. عشان يا بابا ما في فنفوني، انقلع من هود. خلاص هيت. الله جبر الحمد لله. يلا. ما حدا خرب مستقبل هالعجال غير انت وامثالك ولك. لا العجال ما بدهم شيء يخرب هون، بيخربوا بلد علي. بعدين تعال شوف. اجي روح شيل ابنك وحطه في شيء مصلحة بدل ما تتركه في هالشوارع على القلول. خاف ابقى يصير في مثل بروش. بروش ابو علي ما غيره. ايوه ايه ابو علي ما غيره بروش. اخذ ابنه لعند معلم حلو وقال له حط لي العجي عندك يتعلم. هيك الزلمه كانه ما بده اياه، قام قال له والله يا ابو علي عندي جارة قبل روس سني واموري معي ظبطها هلا. ايه وعودي اشو بروش قال له؟ قال له ايه عشان انا جايب لك قطر. ولا مصعب القريب ولا كنت تضحك ضحكي بالهوالي. ايه لك الزلمة عم يتحجج. بس مع ذلك انتوا جماعة القلول نزعتوا هالجيل. ليش ما هو انت وابو عزيز وامثالكم لكن بدكم حريه. ولك لا يا ابو الكرم، ولك هي لا جديد عليك، حكي شبيحه هاد. بتسكت الا بكدك من الدكانه الثاني. صير شبيح. ولك ابو جديلي بدي اسالك، اسال ليش ما بدك؟ هلا انت مالك عم تسمع في هود الشغلات اللي عم بتصير؟ اين شغلة؟ يا زلمه كيف هي شغلات؟ انه عم يمر يوم من دون ما نسمع في جريمه خطف او تشليح او سرقه وابتزاز. يعني رجعنا لنفس الدباجي. اي نعم رجعنا، ومين مخصصك من هالديباجي لحتى تخلص الديباجي كلها. ولك اسا هاو في بلادنا الامور في السليم، وكل ما اشتملت كل ما الامور صارت قلعا وادق رخبي. ايه ها معناته عم تسمع. ولك شيء بيطير العقل يا زلمه. يا شباب هذا الحكي موجود من زمان. لا فشر بوطك، ما هو من زمان. هذا الزلمه ابو المقلع ما هو من زمان، وهدوك الختيار المربط وبدهم منه 70,000 دولار كمان ما هو من زمان. وايش بدي احكي لك لاحكي لك؟ والله شيء بشيء بالراس يا رجل، وهلق انا قولوني بس كنت في محل وتاخر الوقت بحط راسي وبنام في ارضي. ايه لا انت ناويين طاوله هون الله يسر. ولك قرباطي قصدي وقت اللي بكون برا الضيعه انا. قرباطي هو بعدين انا بقول لك ليش ضل ينق هيك؟ هو بحسب حوله تاجر كبير معرض للخطف. يا خي على السيف بتفقيع. وليش لك حتى انا ما خطيف؟ اشو الخاطف بيعرفني جربوع؟ بيشوفني بقلب هالدكان وبحسبني شبه بدر الدجار. والله ما لها علاقه يا ابو العز، ليش هي العجيز صغيري يا قلبي اللي لقوها في قلب خزان المي، اشو كان معها غير جوز هالحلق اللي في دناها؟ لك لو اهلها بيعرفوا هاي كانوا عطوا الحلق ومقدين وفوقن كمان، بس شيء انه ما يقتل هالبنت. هل عمى على اجرام يا لطيف؟ لك وسع بتحكي؟ ولك والله انا محروق اكثر منكم، بس تعدي مع مين بدك تحكي ولا مين بدك تشكي؟ لا الله بس بك ان شاء الله هيك الله بيفرجها من عنده ونخلص من هالكلاس وين. لا اله الا الله. نخلص من مين؟ من مين يعني؟ منا. يعني نحن بنخلص منها؟ ايه منا، لكن من مين بدنا نخلص؟ ايه ما بتزبط هيك. ايه بتزبط، وقت بتعرف حولك انه بدك تنشحي اذا قلت الله يخلصنا من فلان، ايه معناته بتزبط. خيو انا بقول لك كله قول. الله يخلصنا من هالاسد، ايش رايكم فيها؟ وكل اسد. امين اذا هيك امين. الله يخلصنا منك يا واطي، بردة الشاي عم تعلق. صحيح وين الشاي؟ لك عم يتفصحن. تسكتوا الا بضربكم في قطره مثل القلول. ايدي صب وجع.